السلام عليكم اخوتي الطلبه. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندرس واحد الامتحان خاص بالشابيتر ديال لي سيري نيميريك. هاد ليكزامان ديال لونيفرسيتي كازا. مي سي لا ميم شوز اوتر لونيفرسيتي، راه نفس لي سيري اللي كيتعاودوا، نفس لي سيري اللي كيتحطوا. المهم هو لو بلوز امبورطون هو انك تضبط الطريقه ديال الاجابه ديال لي سيري، هذه هي اللي مهمه. وهاد الشيء راه كيتعاودوا فهمتوني. والاعداد شنو اللي كيتغير؟ مثلا هنايا غيعطيك ان فاكتوريال، مثلا يحيد لك هاد جوج ويعطيك ان فاكتوريال، او لا دوزيام بلس ان فاكتوريال، سي لا ميم شوز. غير لو بلوز امبورطون هو انك تضبط الطريقه. يعني راه درت مجموعه ديال الفيديوهات على هاد الشابيتر ديال لي سيري، بامكانكم انكم ترجعوا لذاك الدوسي، راه كاين تما كي دخلتوا لاشين راه غتلقاو الشابيتر ديال لي سيري مجموعه ديال الفيديوهات مرتبين. تمام. فوالا نبداو على بركة الله، نقراو ليكزرسيس. La question هو étudier la nature des séries numériques de termes la suite EN. يعني قال لك هنا درس ليا الطبيعة ديال هاد لا سيري، واش كونفيرجونت ولا ديفيرجون. يعني انت ملي غتحسبها انطلاقا من دوك لي كونديسيون ديال الكور غادي تعرف واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. تمام. اول لا سيري عندي او ان ايتيغال شنو؟ ان اس ان على 2 فاكتوريال. تمام. لا سيري الثانيه عندي او ان ايتيغال 2 بلس 1 ديفيزي باغ 3 ان بلس 4 على بيسونس ان. اقتصرت على هاد جوج ديال لي سيري لانهم هاد الشيء دائما كيتعاودوا فهمتوني. يعني الا رجعتوا للفيديوهات ديالي راه خصكم تدربوا على هادوك لي سيري، راه هما اللي كيتعاودوا فقط. الا ضبطتي كاع دوك الفيديوهات اللي شرحت لك فكون اكيد الشابيتر ديال لي سيري راه ما غاديش يكون عندك مازال المشاكل فيهم. تمام. يلا نبداو على بركه الله في ليكزرسيس. La première série, on a la série UN égale NSN مقسوم على 2 فاكتوريال. تمام. كنحدد UN بلس 1. ركزوا معايا مزيان. بلاصة ان كنعوض ان بلس 1 هي ان بلس 1. كذلك هنايا اس ان كنعوض ان بلس 1. هنايا 2 عامل كنعمل عندي بلاصة ان كنعوضها ان بلس 1 فاكتوريال. تمام. كنحصل على ان بلس 1 على بيسونس ان بلس 1، وهاد جوج كندخلها هي 2 بلس 2 فاكتوريال. دونك هادي هي او ان بلس 1. فوالا. من بعد كندير دابخي لا ريغل، دابخي لا ريغل يعني انطلاقا من القاعدة ديال لا ريغل ديال لو كريتير دو ألامبيرت. هذا راه ديجا شرحتها في الفيديو قبل، لا دوزيام فيديو راني شرحت هاد لا ريغل ودرت مجموعة ديال الأمثلة بالنسبة لهاد لا فيديو. قلنا d'après la règle le critère de Alembert كندير limite n يؤول إلى plus l'infini دائما un plus 1 على un. تمام. إيغال شنو؟ إيغال limite plus l'infini un plus 1 شنو هي؟ un plus 1 قلنا هي n plus 1 على puissance n plus 1 مقسوم على 2 n plus 1 على 2 بلس 2 فاكتوريال. تمام. مضروب عندي هنا واحد على او ان. تمام. شنو عندي هنا؟ عندي هنايا او ان، يعني الا درنا لها المقلوب دونك هذه تقلب، يعني مضروبه في 2 فاكتوريال مقسوم على ان اس ان. باش نختصر شويه الحساب ايغال ليميت بلس لانفيني. دونك هنايا غادي نحاول نفرق هذه هي ان بلس 1 اس ان مضروب في عامل لي ان بلس 1 مضروب في 2 فاكتوريال. تمام. كذلك ركزوا معايا مزيان، هذه 2 بلس 2 هي شنو؟ هي 2 بلس 2. تمام. كنضرب هاد جوج كنقص منها واحد، يعني هي 2 بلس 1. عاوتاني كنقص هنايا واحد، يعني مضروب في 2. فوالا، يعني كندير 2 فاكتوريال.
فوا ان اس ان. تمام. وكنختزل هنايا دوزين فاكتوريال مع دوزين فاكتوريال. تمام. وكنعمل هنايا فوالا كندير ايكالا ليميت بلس لانفيني باش كلشي يفهم. هي ان بلس ان اس ان مضروب في عامل لي ان بلس ان ديفيزي باغ. هنايا غادي نعمل بجوج، جوج عامل لي ان بلس ان مضروب في دوزين بلس ان مضروب في ان اس ان. تمام. لاحظ مزيان، عندي هنايا ان بلس ان وعندي هنا ان بلس ان، بإمكاني نختزلها. فوالا تساوي ليميت بلس لانفيني ان بلس ان اس ان على دو عامل لي ان بلس ان مضروب في ان اس ان. تمام. دونك غادي نعزل هاد اس ان، غادي نعزلها بوحدها. هي ليميت في البلس لانفيني واحد على دو عامل لي ان بلس ان مضروب عندي هنا ان بلس ان على ان الكل اس ان. تمام. مزيان. تساوي تساوي ليميت بلس لانفيني واحد على دو عامل لي ان بلس ان مضروب. دونك هنايا غادي نختازل، هنايا غادي نوحد المقام، هي واحد زائد واحد على ان. فوالا اس ان. اشنو كتذكركم بهادي؟ دونك الا عندي اكس توجور، دونك رابيل هادي راه شحال من خطره كنعاود هادي دائما. الا عندك اكس اس ان هي اكسبونونسيال لوغ ديال اكس اس ان ايكال اكسبونونسيال ديال ان لوغ دوز اكس. هادي راه امبورطون، بداو عقلوا على هادي، راه الطريط هادي راه ماشي مهمه بزاف، راه مهمه اكثر ما تصوروا. هادي ايتيغالا هادي استعملتوها في الديفلوبمون ليميت، يعني بلوزيغ غادي تستعملوها في لي سيري، غادي تستعملوها كذلك في اس 3، يعني مجموعه ديال تستعملوها كذلك في الكوانتيك. يعني هادي راه مهمه بزاف. المهم قلنا هادي كتساوي اكسبونونسيال ديال ان لوغ دو اكس، داكشي اللي غادي نستعمل هنايا. دونك هي ليميت في البلس لانفيني واحد على دو عامل لي ان بلس ان مضروب قلنا هنا غادي يكون عندي اكسبونونسيال. دونك ديريكت غادي نعوضها، هي شنو هي؟ دونك هاد ان غادي نهبطها، غادي تكون عندي اللوغ هنايا ديال واحد زائد واحد على ان. فوالا لاحظ مزيان، غادي نحاول نفكك هاد لو تيرم بهاد الشكل. ليميت في البلس لانفيني واحد على دو عامل لي ان بلس ان هي شنو؟ هي ليميت في البلس لانفيني. دونك كنحسب هاد الطرف بوحدو وكنحسب هاد الطرف بوحدو. هي واحد على دو ان، يعني واحد على بلس لانفيني ايكالا زيرو. دونك واحد على بلس لانفيني دونك ايكالا زيرو. تمام. دونك هاد لو تيرم ايكالا زيرو. دونك دروك غادي نحسب هادي. عندك اكسبونونسيال، عندك اللوغاريتم نيبرين الفوزيناج ديالو شنو هي؟ الفوازيناج. لاحظ مزيان، ليميت في البلس لانفيني اكسبونونسيال ديال ان لوغ ديال واحد زائد واحد على ان ايكالا شنو؟ ايكالا اكسبونونسيال ديال ان مضروب في واحد على ان هي او. كيفاش حصلت على هاد كيفاش دزت من هنا لهنا؟ لاحظ مزيان، عندك اللوغاريتم نيبيريين ديال واحد زائد واحد على ان بريسك ايكال، يعني في يعني الفوازيناج ديالها في البلس لانفيني هي شنو؟ هي واحد على ان. تمام. توجور الا عندك لا ريغل شنو هي جينيرال؟ هي دونك غادي نحاول نكتبها هنايا. الا عندك لوغ ديال واحد زائد ناقص كروند اكس الفوازيناج، هادي الفوازيناج ديالها في البلس لانفيني هي بلس موان كروند اكس. تمام. هاد كروند اكس اون جينيرال كيف ما بغا يكون، في هاد الحاله عندي هي كروند اكس في هاد الحاله هي واحد على ان، وعندي بلس يعني بلس كندير هنا بلس واحد على ان، يعني راه موجب، كنحيد هاد البلس يعني بلس هادي راه موجب. تمام. دونك هادي هي لا ريغل جينيرال. تساوي قلنا زيرو فوا او، زيرو فوا او ايكال زيرو. تمام. هاد زيرو صغر قطعا
من واحد. حسبت راه ديجا قلت لكم راه حسبت الليميت، فرقت هاد الليميت سيباغيت هاد لو تيرم، وحده حسبتها عطاتني زيرو والثانيه عطاتني او، يعني زيرو فوا او ايتيغال زيرو. تمام، زيرو صغرقت عني من واحد. دونك لا سيري او ان اي كونفيرجونت اي كونفيرجونت. فوالا. كار علاش؟ لان ال صغرقت عني من واحد، و ال شنو هو زيرو. فوالا. دروكا غادي نشوفو لا دوزيام اكزومبل. قلنا لا سيري او ان او بيان لا سويت او ان هي شنو؟ هي 2 ان بلس 1 مقسوم على 3 ان بلس 4 الكل اس ان. تمام. ديما الا عندي هنايا اس ان كنستعمل هاد لا ريغل، لا ليميت ان يؤول الى بلس لانفيني، كندير هنايا القيمه المطلقه ديال لا سويت او ان، كندير هنا اس ان. هاد اس ان ما عندها حتى علاقه بهادي، باش نكونوا واضحين. هادي راه لا ريغل، هادي قاعده ديفينيسيون. فوالا. ايغال ليميت في البلس لانفيني، دونك لا راسين شنو هي لا سويت او ان؟ هي 2 ان بلس 1 مقسوم على 3 ان بلس 4 الكل اس ان. تمام. علاش كندير هاد القيمه المطلقه؟ لان ممكن ان يعطيك لا سويت او ان مثلا يعطيك هنا 2 ان بلس اي، بلاصه هاد واحد يعطيك اي هنايا وتكون كومبلكس. المهم ليميت في البلس في هاد الحاله الا عندك هنايا، الا عندك مثلا 2 ان بلس اي بلاصه هاد واحد يعطيك هنايا اي، اشنو كدير؟ الا ما عندكش عطاها لك في البسط وما كايناش في المقام، فكدير لا غاسي، كدير هنايا كروند راسينغ، كتحسب الموديل، كدير الموديل، كدير هنا الموديل ديال 2 بلس اي، والموديل راه باين، هادي غير جوست غومارك، يعني كدير الموديل ديال الزيد شنو هو لا غاسين ديال ا كاري بلس بي كاري. تمام. دونك هذه هي ملاحظه. مي هنايا ما عطاكش اي، دونك غادي نخدمها بحال هذا الشكل. هي شنو كتساوي؟ دونك هي 2 ان بلس 1 مقسوم على 3 ان بلس 4 الكل اس ان ا2 واحد على ان. فوالا. دونك هاد واحد على ان هو ديال لا غاسين دو ان. تمام. ايغال هنايا دونك ليميت في البلس لانفيني هي 2 ان بلس 1 مقسوم على 3 ان بلس 4. دونك هاد ان كنطلعها هي ان فوا واحد على ان. فوالا. و كنختزل ان مع ان ايغال ليميت في البلس لانفيني، دونك هي 2 ان بلس 1 مقسوم على 3 ان بلس 4. فوالا. ايغال هنايا كنحسب ليميت بواحد الشكل هي عادي، دونك ليميت في البلس لانفيني دائما لو دوغري لو بلس سوب هي 2 يعني كناخدو اكبر درجه هي 3 ان، وكنختزل هنايا ان مع ان هي 2 على 3. فوالا. دونك هاد لا سيري اللي هاد لا سيري اللي حسبت كتساوي 2 على 3. دونك 2 على 3 يعني ال كيساوي شنو؟ هي 2 على 3 صغر قطعا من واحد. تمام. دونك لا سيري او ان اي كونفيرجونت. فوالا. دونك هذا هو لا ديغنيغ كيستيون. الا عندكم بلوزيغ ديال لي كيستيون بارطاجيهم في الكومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع تو لي زيتيديون باش ان شاء الله كلشي يستافد. اي فوالا. بون كوراج.